مرحبا واهلا وسهلا بالجميع، ان شاء الله تكون كل اموركم تمام وعجبتكم الفلوج الماضي. اليوم بدنا نشتغل شوي بكاتانا اللكسس. انتم شفتوها بفيديو بانوراما بس ما كانت سيارة 100%، كانت تقريبا خلينا نحكي 80% صح، عشان ما كان معنا وقت يعني. وبالتصوير بهمنا اداء السيارة بس مش مثل ما لما تكون في بطولة. فهلا حنشتغل شوي بسسبنشن السيارة، الالاينمنت، ونشتغل شوي بالجريب. فاخبركم شو غيرنا بالسيارة وتيجوا معنا على المادبة نجرب السيارة، وبرضه حنحطها على الداينو نطلع الماكسيمم باور، عشان برضه وقت التصوير ما كانت بالهورس باور او الاحصنه اللي المفروض هي تكون فيها. ما كان بدنا نجازف وقتها عشان التصوير يصير معنا اي مشاكل على الداينو، فقلنا نخليها على 800. واللي بيعرف بالسيارات حيعرف انه وقت الفيديو ما كانت هي بكامل قوتها. بفرجيكم هلا شو سوينا باللكسس، وتيجوا معنا على الميزان. هلا حفرجيكم شو الشغل اللي اشتغلناه بالسيارة. هي جاهزة بس بدها ميزان. هاي أول شغل غيرناها، غيرنا الكعكات اللي هم السبرينجز بيسموهم، اللي كانوا عليها وقت التصوير 10 كيلو، شايفين 010 10 كيلو، فبيجوا شوي أقسى، فالسيارة ما بتنزل كتير. هلا على السيارة حطيناهم 8 كيلو، فبتصير على الدعس بما انه بيطرى من ورا، بتصير على الدعس تنزل السيارة أكتر، وهذا اللي بنحتاجه عشان ناخذ جريب وتماسك بسيارات الدريفت. وصلنا هلا عند ميزان هارون اسمه. بدنا نحط الجهاز على السيارة، نرفع السيارة. فرجيكم من تحت شو الشغلة اللي غيرناها شوي، وشو الميزان نحن نعمله بالسيارة، شو التغيرات حنسويها. اللي ما بيعرف كيف بنعمل الاينمنت او ميزان، هدول بينحط وعن طريق البلوتوث الليزر بيعطينا قراءات. هون على كل عجل في وحدة، حتى هو العجال لازم يكون مثل ما ننزل فيها البطولات عشان نتأكد على الميزان 100%. شايفين هون بنحط قبل شوي معلومات السيارة، شو موديل السيارة، تعطيك السيتنجز او الميزانية. فهلا رح افرجيكم شو التعديل اللي عملناه على الدنجل اللي قلت لكم عليه. مبين هون اوكي. هذا الاكس تبع السيارة، شايفين هون قديش كان قريب على الدنجل، كان بس تنزل السيارة الاكس هذا يطلع لفوق يخبط بالدنجل، فسعنا شوي الدنجل عشان الاكس لما ينزل يصير يطلع لهون. يعني معنا مجال ننزل هالقد تقريبا، يعني يمكن نحتاج كمان نوسع لقدام بس المفروض هيك تمام، خصوصي انه حطينا الكعكات القطرة كما قلت لكم، فراح ينزل اكثر. تغيير ثاني اللي سويناه، قدمنا العجل لقدام صار في مسافة اكثر هون. قبل كانت يمكن هيك تقريبا، هلا صار في تقريبا 4. ليش قدمناه؟ عشان نزيد كاستر. كل ما زدت كاستر الردة تبع الستيرنج او الستيرنج بصير يرجع اسرع، فلما تقلب السيارة من جهة لجهة بكون أحسن. بس بدنا نجرب. بس هاي الشغلة كمان تغيير سويناه. برضو هذا العجل الكاستر تبعه قدمناه، حاولنا نبعده عن البامبر عشان برضو بس تنزل السيارة ما يخبط هون. أنا بدي كامبر يكون 36، والتو إن هو قديش العجل فايت لجوا 7 ملي. كل ما عملت تو ان اكثر فوت العجله جوا، كل ما زادت سرعه السياره وهي ماشيه. كيمبر كمان مش شرط كل السيارات نفس الشيء، كل سياره شكل. هذا على التجربه، نحن بنسويه مثلا 35 30 بنشوف الكوشوك كيف بيتاكل، بس كل سياره شكل. هاي الا على التجربه تتسوى يعني. هلا بس نظبط جهه الشمال مثل اليمين نكون خلصنا من ورا. انا خلص صبري الجهه هاي، هلا نبلش بالجهه هاي. تمام، فروقات بسيطة بيناتهم بس ما كثير بتأثر. شيء كاستر ورا نبلش قدام. فيجز انجينيرينج هذا كله كامل، 1 2 3 4 5، كل وحدة بتعاير شغلة. هاي بس تعايرها بغير التو، اللي فوقانية بس تلعب فيها بغير الكامبر، هاي بتغير الكاستر. فكل وحدة إلها عيار. شوي معقد بس كل ما عندك عيارات أكثر كل ما معك مجال تظبط ميزانية أحسن. هلا ورا، هلا نبلش من قدام. ناقص 5 والتو اوت ماينس 1 3. يعني هلا بالحلبة بنعاير هاي الشغلات، بس الكامبر لازم دائما عند محل الميزان. هلا
هلا بنظبط الجهة الثانية نفس الشيء وهيك بنكون خالصين قدام ورا. هلا عم نقسم تقسيمة الستيرنج انه يكون يمين نفس كسرة اليسار. بنلف يمين على الاخر بنقيس، بنلف شمال على الاخر وبنقيس، لازم يكون يمين يسار نفس الكسرة. فخلصنا ميزان، ناخذ سيارة نروح الداينو. يلا يعطيك العافية، سلام. فخلصنا ميزان، بس في ضل شغلة واحدة بدنا نسويها. شايفين كيف العجل هذا طالع عن الجناح، لازم يفوت لجوا عشان بس تنزل السيارة ما يضرب بالعجل. هاي كمان كان عندنا مشكلة بالبحر الميت، كل ما ندعس تلاقي عم بيضرب هون. فبدنا نفك السبيسر. هلا هي عليه سبيسر صغير، نفكه نجرب نشوف اذا بيزبط ولا لا. هاي السبيسرز كانوا محطوطين شايفين تقريبا هلا صارت بدون. هنشوف بس ننزل السيارة بس شكله زبطت يعني على قد بالضبط. يمكن بدها كمان شوي بس ما معنا مجال اكثر من هيك. هلا شو بنجرب نرفع العجل لفوق نشوف بس تطلع لفوق بفوت جوا هون ولا ما بفوت. سيارة العجل المفروض نشوف هلا لوين هذا بيطلع بفوت لجوا. اوكي جرب. شايفين كيف هيك صار بس تعمل سكوات السيارة وبس تنزل بس بطل يحك هيك على الآخر. قبل كان كله هذا يضرب بالجناح. فهيك جهز السيارة كميزان، كل الشغل الميكانيكي بدنا نسويها. بكرة الصبح نحطها على الداينو. مثل ما قلت لكم امبارح خلصنا من الميزان، خلصنا شغلات صغيره سويناها. اليوم الشباب اجوا يشيكوا عليها، هلا حنطلعها على الداينو. رح نفتح بوست اكثر، نشغل النايتروس ونشوف قد ايه بدها تجيب. فخلصنا السيارة هلا بدون نايتروس، تقريبا وصلنا 885 ويل على 2 و4، بس بينزل بعدين لواحد 9 2 بار. بدنا نحاول نوصلها 900. نلعب بكرات تبع الاكزوست كام شافت، نشوف اذا فينا شوي نحسنها على العالي، نجيب هدول 15 حصان بعدين حنشغل النايتروس. تذكرنا هلا شغله بتضحك شوي ما حدا انتبه لها، انه السياره اللي سويناها وقت البانوراما سويناها ميكس 50 بنزين 50 اثانول، عشان كان في نقص اثانول ايامها. فمفروض هلا تزيد لها كمان يمكن 20 30 40 حصان. هلا بنفضي بنزين او الميكس خلينا نحكي، وعم نعمل اثانول سك اللي هو 100%. نشوف قديش ممكن نوصل، ان شاء الله تطلع فوق 900 بدون نايتروس لسه. فوصلنا على ساحة البحر الميت، هي بيسموها ساحة كراون بلازا. يمكن اللي ما بيعرفها، هي الكراون بلازا هون وراي، البحر الميت وراي، هاي هي الساحة كلها. أول مرة بسوق فيها، لا مش أول مرة، سوقت فيها مرة ب 2012 يمكن 2013، نزلت بالسيلفيا. قررنا هون نجرب أول شيء عشان الجو شوب قريب على جو دبي. هون خلينا نحكي درجة الحرارة 40 هلا، والزفتة نفسها خشنة. جبنا تانك مي، نظفنا شوي الارض على اساس يروح شوي التراب، عشان ما حدا مستعمل هاي الساحه له اكثر من 6 اشهر. وبس نعمل اول تست للسياره نشوف شو وضعها، وبعدين نبلش نعدل بالسسبنشن وبالسيت اب والالاينمنت.
سوى تست للسياره هلا لسه على كوشوك عادي، فرق بلاوي، هاندلنج تبعها فظيع، الانجل فظيع. بس بدنا نعمل شوي، نلعب شوي بالالاينمنت يمكن شوي، ونحط سيمي سليك اللي هو الارش بليت ونجرب مزبوط، مع انه حاولنا ننظف الشارع قد ما بنقدر بس لسه عليه تراب. بس كثير مبسوط بالسياره، كثير فرق من مسوق البانوراما، يا ريت كانت نص ما كانت هلا وقت بانوراما. فكمان شوي تستنج. شايفين كيف الكوشوك هيك بعد الميزان كله صار يتاكل على الاخر، من اولته لاخرته، مش نصه ولا شيء، يعني ميزان ورا 100%. السيارة كتير احسن من قبل، كتير جريب اكتر، كتير اسلس. السيارة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن مرة بسوقها من أول ما سويناها يعني، وهي فعليا هلا أول مرة بنجربها مزبوط. اللي قبل كان بس كنا عم نظبطها للتصوير، المهم تعمل دريفت. هلا زبطنا سسبنشن، الكليكس تبع الريباوند والكمبريشن، السبرينجز، وأنا شوي أخذت عليها أكثر، بس الحمد لله السيارة هيك ممتازة، كثير سريعة، كثير فيها جريب، كثير سموث كثير سموث بالهاندلنج. هلا وقت نروح نوديها على الكونتينر مشان على دبي. خلصنا ودعنا الشباب. صراحة يعني بدي اروح دبي وما بدي، يعني شعور مختلط. هيدا الداينو صراحة بقعد فيه اكثر من بيتي، بيجي من 9 الصبح بضل 9 بالليل، بضل 10 بالليل، بضل 6 7، فشعور غريب كأنه واحد عم بودع بيته شوي. قديش انا رايح دبي وراجع ما بعرف. انا عم بحكي لكل اني مش راجع يعني، او عم بحكي لكل اني بدي وقت، بس لا ان شاء الله اول ما يخف موضوع كورونا نرجع الداينو وبس. هلا نروح ندب الاغراض بالبيت، ضد بالشنطة، ونتجه على المطار ان شاء الله. الى اللقاء، باي باي. فهلا اجيت على بيت اهلي، نطب الاغراض طلعوا مضبوبين اوريدي، سكر الشنطة، نطلع على المطار. بين الشات وهلا الحين بس في محل واحد لازم امر عليه عشان عارف مش رح اكل من هون يمكن 6 اشهر سنة. هلا بجيكم اياه. ميت مي باربيكيو اند سموك هاوس. اخذ اشي سريع، انا صراحة اللي بحبه هو الريبس، الشورت ريبس. هناخذ ميت مي بريسكت عشان تاخرنا على المطار، نلحق نوصل، فما بدنا ناكل على الطريق. بالعادة أنا باكل هذا بدون خبز، بدون سندويشة، بس صعب يتاكل على الطريق، فهلا حاخذها تيك واي ناكلها على الطريق. هاي هي، حناكل نص أنا ونص رنا. خليني أكملها أكلها براحتي وهرجعكم على المطار. والله في ناس بالمطار، توقعت انه يكون فاضي. خلصنا هلا من جوازات، صراحة اشتقت للمطار من 6 اشهر، اول مرة هلا حنسافر، فنشوفكم في مطار دبي. هاي وصلتنا على دبي، هلا نزلنا من طيارة، ناخذ الشنط ودغري على البيت. الساعة 2 الصبح، صراحة ما قدرت انام بالطيارة عشان توقيتها شوي غريب، اسوأ توقيت هاي توصل الفجر، صفي نايم الساعة 4 ومخربطة كل اليوم. فندور على شنطة هلا، ناخذ تاكسي ونروح على البيت.
اوب زمان مش شايف هذا اللوبي. المهم الحمد لله وصلنا بالسلامة على البيت على دبي بعد 6 شهور. صراحة جد مشتاقين للبيت. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. لا تنسوا تعملوا لايك كومنت وسبسكرايب ونشوفكم الحلقة الجاية.